وي حاجه مهمه، هاد الوقيته هي احسن وقيته تقدروا تلقاو فيها ستاج، حيت هنا فين كيكونوا لي زوفر طالعين، وهنا لي زونتربريز فين كيخدموا بزاف. دونك حاولوا تبوستوليو لو ماكس في هاد الوقيته ديال ديسمبر. السلام عليكم، واتس بابين هابي فاميلي. دونك اليوم غنديروا فيديو على كيفاش تلقى ستاج في فرنسا بدبلوم مغربي او بدبلوم عربي كيف ما كان. لا فيديو غادي تكون على البروسيسوس من البدايه ديال كيفاش تلقى ستاج على باز، شنو هما الحوايج اللي خاصك ملي كتقبل ستاج، شنو هما الوثائق اللي كيطلبوا منك، و فاش كتقبل شنو هما الوثائق اللي خصك تجيب على ود الفيزا ديال ستاج. ما نطولش عليكم، ندخلوا في الموضوع. Donc pour la lettre de motivation كيكون فيها l'objet اللي هو la recherche ديال un stage في هاد لا durée et stage ديالاش. كنعطيكم لي سيت اللي كيتجاوب فيهم. دونك كاين لو ريزو بروفيسيونيل لينكدين، كاين بول امبلوا، كاين ماستر، كاين انديد اي كاين l'étudiant.fr. لينكدين كتكون عندك كونتاكت ديريكت مع لي ريكروتور، كتاجوتيهم وتقادوا لا فوتو ديالكم، ديروا لا ميم فوتو اللي كاينه في السي في كوم صح. حتى ملي كتصيفطوا السي في ديالكم كيبقى ميموريزي، كتكتبوا لو تيتر اوفير aux opportunités نانانا ستاج، كتاجوتيو الناس اللي في الدومين اللي باغيين نتوما تخدموا فيه وتلقاو فيه ستاج، كتصيفطوا لهم دي ميساج تيب، ميساج فيه بونجور سميتي كنيتي، ها اش كندير، كنقلب على ستاج لا دوري ديالو مثلا 6 موا، ها فاش بغيت نلقاه، وعجبتني لا ستركتور ديالكم، و جوري بيان ايمي سافوار واش كاين شي بوزوان، سينو الا ما كاينش بوزوان واش كاين عندك دوطر بيست، اسكو فو بوفي موريونتي. ملي كتقبل في اون انتربريز كيقدروا يبروبوزيو عليك ان انتروتيان سكايب. النهار ديال لونتروتيان شنو الحوايج اللي خصك تعرف تبريزونطي راسك مزيان، تعطي قيمه للمدرسه ولا المهم المؤسسه ولا لانستيتو اللي انت تقرا فيه، ولا لا فاك كيف ما كنتي منين جاي، ولا كانت عندها شي بارتناريا مع شي حاجه في برا كيف ما كانت، حاولوا تسيتيوها. مي كيسولوك شنو درتي قبل، دونك فاش كيسولوك حاول دير ماتشين، ستادير تكون واحد لا ليزون، واحد رابط ما بين هادشي اللي غدير نورمالمون نتا عندهم وهادشي اللي فايت وداكشي اللي درتي قبل، ستادير راك فايت دير داكشي ماشي اول مره، كوم صا غيعرفوا بلي راه غيوحلوش معاك. غتشد جوب ديسكريبشن ولا كتسمى اون فرونسي فيش دو بوست، كيشرحوا فيها البوست اللي باغيين، كتشد ديك الجوب ديسكريبشن كتحفظها نتايا تو سامبلومون. ندوز واحد لا بارتي امبورطونط اللي هي لو سالير. نورمالمون اون طونك ستاجير عندك الحق في لو مينيموم ليغال اللي هو 577 اورو في الشهر، اي دونك ما عندوش الحق يبروبوزي عليك اقل من هادشي. ما جبدوش لو سالير الا ما جبدوش معاكم لو ريكروتور. وبالنسبه لك انت كايترونجي من الاحسن تكون عندك اكثر من 615 اورو، حيت فاش كتدفع الفيزا كتدفع معاها حتى معلومات على السالير ديالك. دابا تقبلتي في ستاج، اشنو هما لي بابي اللي غادي خصك باش يتفاليدا الدوسي ديالك؟ نورمالمون هما ماشي بحال المغرب، باسكو تو سامبلومون ملي كتقبل ستاج هنا عاد كتبدا الخدمه. لونتربريز كطلب منك واحد الوثائق، جينيرالمون تقدروا تطيحوا في انتربريز اللي ما عارفاش هادشي، باسكو ما عمر لها ما تعاملات مع شي ستاجير اترونجي. لا بروميير شوز كتصيفط الباسبور ديالك. لا كونفونسيون هي اصعب حاجه، حيت هي علاش داير الفيلم. جينيرالمون ديال المدرسه ديالك ما كتقبلش، باسكو ديال المدرسه ديالنا في المغرب ما متوفرينش فيها كاع الشروط اللي كتقلب عليهم لا ديريكت، اللي هي لا ديريكسيون ريجيونال دو لا كونكورونس دو لا كونسوماسيون دو ترافاي اي دو لومبلوا. نورمالمون هاد لا ديريكسيون هي اللي كتفاليدي لك الدوسي ديالك. لا كونفونسيون خاص تكون ديال لا ديريكت. فو تابي سور جوجل كونفونسيون ستاج étudiant، كتسنيها نتايا، كتسنيها ليكول ديالك ولا فين كتقرا، كتسنيها انت، كتسكانيها ابري وكتصيفطها للشركه. الشركه كتصيفطها لا ديريكت اللي تابعه لادريس ديال الشركه، باسكو كاينين بزاف لونتربريز كانوا طلبوا مني الدبلومات اللي عندي قبل. دونك انا اصلا ديك الساعه باقا ما شديتش ماستر، دونك خديت ما خديتش ديبلوم ديال الميساجي، دونك باقا انا غندوز الستاج ديال بي اف. دونك عندي غير ديبلوم ديال الباك و 3 زوطخ فان واحد ديبلوم ديال كندوزتو ديال سيج ايراج، كان عندي تي سي اف صيفطوا ليهم. وي فوالا، دونك اي حاجه تعزز بها الدوسي ديالك زعما انا راني قاري. اتيستاسيون دي سكولاريتي، لا كارت ديتوديون ديالك. دونك هادو هما الوثائق جينيرالمون كطلب منك لونتربريز. كل انتربريز شنو كطلب، ولكن جينيرالمون وراق بحال هكا. ولكن شنو كطلب لا ديريكت، باسكو هادشي ما غتلقاو حتى شي بلاصه، كاينش حتى في لو سيت ديال لا ديريكت. وسمعوا معايا مزيان، خذوا كارني نوتيو. دونك ابار لا كونفونسيون غادي خصكم تصيفطوا اتيستاسيون سكولاريتي ديالكم، كون انت راك تابع لواحد المدرسه، كارت ديتوديون ديالكم تكون مسكانيه،
غادي تصيفطوا باسبور ديالكم اوسي لو كابيس ديال لونتربريز هادو حوايج كتصيفطهم لونتربريز اي numéro de tirette de l'entreprise justificatif le siège social de l'entreprise lettre manuscrite من عند l'école ديالكم كتبين بلي علاش انت خصك دوز هاد ستاج اي حاجه غتبين بلي انت راك ماشي فيك ستودنت لاسيورونس ستاج كديرها في اي وكاله اللي باغي ندوز ستاج وكتعطيهم لادريس ديال برا خلصت بشي 300 درهم enveloppe timbrée au nom et adresse de la société d'accueil et tout document permettant de préciser le lieu principal d'exécution du stage si différent du siège social. La question qui se pose, هانتوما صيفطوا ليهم هادشي امتى غيجاوبوا؟ جينيرالمون ماشي جينيرالمون سي اون ريغل داخله في لا لوا لا ديريكت كتجاوبكم ديما من وراء شهر ديما صيفطوا مثلا 17 في شهر 8 غتجاوبكم نهار 17 في شهر 9 ولا 18 في شهر 9 دونك لونتربريز خاص يكون عندها الصبر الا وصلتكم عند لا ديريكت ابري ان موا خاصكم دي دوكيومون كومبليمونتير اشنو غديروا حيت نورمالمون كيمونسيونيو بلي من ورا لي دوكيومون كومبليمونتير عاد من شهر اخر عاد كيعاودوا يجاوبوكم على الدوسي ملي كتعاودوا تصيفطوه مره اخرى جو مونسيون ماشي من حق ستاجير هو اللي يصيفط الكوريي سي على لونتربريز لونفويي لونتربريز اللي خصها تصيفطو اوبليغاسيون سي لونتربريز اللي خصها تصيفطو باسكو بزاف ديال لي زونتربريز ما عارفينش و تيقول لك راه خاصك نتا تصيفطو نو هما اللي خصهم يصيفطو لونتربريز اللي مكلفه بالستاجير ماشي ستاجير اللي مكلف باللونتربريز في حالات ما قالت لك كتعاود تجمع دوك الوثائق في اسرع وقت ممكن لونتربريز هنا كديرونجا شويه كتقول الدوسي ما تقبلش والسلام عليكم نقول لهم لا عطيتوني كلمه اونغاجيتو معايا هنا ما كاين حتى موين ديال اننا غنانوليو اي حاجه اخرى راه ما غيجاوبوش من شهر ما غيجاوبوش من شهر ما جينيرالمون ورا سيمانه 10 ايام غران ماكس مبروك هنا دابا تقبلتو في ستاج anyway شنو كيفاش كتكون هاد القبول كيشدو ديك لا كونفونسيون كيكاشطيوها كتسنيها لا ديريكت افي فافورابل بوغ ان ستاج من هاد المده لهاد المده عرفتي علاش هذاك تحسوا بها لا يحرمكم لنا صراحه فوا غتشوفوها غتطيروا تشدوا رونديفو ديال الفيزا غندوزو الفيزا كطيروا هادشي تريزيرفيو بلاصه ديالكم في تي ال اس فرانس كتكريو كونت ديالكم بلادريس ميل ديالكم وكتعمروا لي زانفورماسيون اللي ديالكم وكديروا واحد لو بري بايمون كيصيفطوا لكم واحد لو كود في الميل ديالكم داك لو كود كتديوه لوفا اسيورونس حيت هما كيخدموا تي ال اس كتعطيو داك لو كود وكتخلص واحد لو روسو ديال بري بايمون ديال لي فري ديال الفيزا ديالك اللي القيمه ديالو تقريبا 300 درهم 200 وكذا و80 هذاك لو روسو الا ما خلصتوش في ديلي ديال اقل من 3 ايام اقل من 72 ساعه انولا ليك لو رونديفو ديالك بحال ما درتي والو دونك خلصوه في اقرب وقت زعما اين فوا ديرو سيرو خلصوه دونك ملي كتعمروا هاد لي دوني ديالكم كاملين في داك لو سيت كتكريو لو كونت ديالكم كتخلصوا لو روسو ديالكم ابري كيخصك طبع لافيش ديال الفيزا و ريسيبيسي ديالها كتليشارجيها سور لو شون لما تليشارجيهاش على في نفس الوقت كتقدر تمشي ولا بها ما تقدرش نهار الرونديفو الفيزا دوز ردوا البال هادو الحوايج اللي ما تيتقالوش في السيت ديال الفيزا دونك تيتقالوا باغ اكسبيريونس كطريق عاد كتعرفها شنو هما لي دوكيومون اللي غيخصك نهار الفيزا كونساي السيت ديال الفيزا فيه غير تقريبا طالبينك 5 ديال لي دوكيومون ولكن في الحقيقه كيطلبوك فاش كتوصل كيطلبوك حوايج اخرى دونك لما كانوا دوك حوايج اخرى تقريبا ما كيتقبلش الدوسي طالبين في لو سيت لا كونفونسيون اتيستاسيون ديبيرجمون جوستيفيكاتيف دو ريسورس دونك شنو هما الوثائق اللي خاصينكم فريمون خاص لا كونفونسيون دو ستاج وتكون لونتربريز مي صيفطها لكم بيان سكاني و اون كولور حابه ديرو اون كولور ديما يكونوا دو كوبي باسكو في الدوسي ديال الفيزا ديما كيكونوا الدوسي ديال الوراقي لي اوريجينو ودوسي ديال الوراقي اللي فوتوكوبي ما يكونوش كولور واخا فوتوكوبي ديما فوتوكوبي بلون نوار بلوس لا كونفونسيون ديال ستاج كتاخدو كونطرا دو ستاج سميتها ليتر دونغاجمون كتطلبوها من لونتربريز كتكتبها لكم جو مونغاج ديال انني نشد هاد لو ستاجير بوندون كدا باش يشد لي وكتب لك لي ميسيون ديالك كتب لك لو سالير لي زافونتاج كيف ما كانوا جوستيفيكاتيف ديال لي ريسورس شنو هو هذا ستاجير باش غادي تمول انت هاد الستاج ديالك بوندون 6 موا باش نيفيتي انك تهضر على انك غتشد سالير انت ديجا مسيتي في لو كونطرا دو ستاج ولا لا ليتر دونغاج دونك هاهي مزيانه انا كنت درت هذا ودرت زدت لا بريز اون شارج ديال تي بارون ديال واحد في تي بارون ولا بزوج سيتادير اون ليتر اللي كتكتب الجير ديال لا بريز اون شارج وكيقول باباك ولا ماماك انا فلان وغادي نشد لا بريز اون شارج ديال ولدي ولا ديال بنتي pendant son séjour en France pour un stage
كتليغاليزا في المقاطعه كيكونوا لي رولفي بانكير ديال 3 شهور اللي قبل ديال هاد لا بيرسون اللي غدير لك لا بريزون شارج. ما كيهمش تكون لا بريزون شارج ديال هاد لا بيرسون تكون من عائلتك ولا ماشي من عائلتك، ما كيهمش، ولا اون بيرسون اللي كاينه عندك في برا. لو جوستيفيكاتيف ديبرجمون ستاتير فين غتسكن هاد 6 شهور، سوا كتصيفط ليهم اتيستاسيون ديبرجمون شي واحد عندك في العائله في فرنسا ولا صاحبك في فرنسا كيدير راسو راه غيبرجيك كيدير اتيستاسيون ديبرجمون، سوا ريزيرفاسيون ديال لوتيل. انا كندير ريزيرفاسيون دوتيل باسكو جافي بيرسون بلوس لاسيورونس فيزا والمده ديالها 6 شهور. كتمشيو لاسيورونس كتقولي لهم بغيت ندير اسيورونس ديال الفيزا غندوز تما ستاج درتها ب 450 درهم بلوس لو ريسيبيسي ديال الفيزا وداك الدوسي ديال هذاك اللي كيجيك في PDF فيه 3 باج ولا 4 باج بلوس لي فوتو بلوس طون باسبور او فوتوكوبي ديال طون باسبور بلوس لو روسو اللي خلصتي بيه بري بيمون نهار الاول ديال 300 درهم وفوتوكوبي ديالو بلوس فلوس اللي غتخلصوا بهم الفيزا. كانوا طلبوا مني حيت كنت انا في الاول دايره فوتوكوبي ودايره فوتوكوبي شي وحدين اون كولور زعما جو سوي غير كنطبع بالالوان، لا فوتوكوبي عليها تكون بلون نوار حيت عاودوا طبعوهم ليا وبيض وكحل وكتخلص كل ورقه ب5 دراهم. دونك كان ضروري خص يكون عندك فلوس زايد، ما ديروش فلوس حدو غدو. لي زيكستري دو نيسونس اتيستاسيون دو سكولاريتي. دونك دابا غادي نجاوب على لي كيسيون اللي كنتو سولتوني في انستغرام في لو بوست اللي كنت خصصتو ستاج. زعما راه نهار كنت انا في ستاج كتجمع عليا من دومين كدير ستاج RH جاوبت على هادشي. دونك غنجاوب على داكشي اللي خصني نجاوب عليه. عندي ليسونس برو اون GRH كيفاش نقد نلقى بها ستاج. ليسونس برو الا كنتي باقا تابعه ليكول غتقدري تلقاي ستاج ولي زيتاب راه ذكرتهم. ما كنتيش ساليتي ولا عاد قربتي تسالي ولا يلا ساليتي واش تقدر تمشي عند لونتربريز تمشي عند ليكول ديالك وطلبيهم يسنيو الكونفونسيون باسكو يلا غتلقاي ستاج على حساب ما خاص تكوني غير طالبه ويقدروا يتعاملوا معاك غتكون مخيره لكل واحد فيكم. possibilité après ce stage de faire un CDI là-bas. Oui bien sûr l'entreprise اللي عجبتيهم كيشدوك CDI. واش الا مشيت ستاج يمكن نبقى تما واخا تسالي لا دوري دو ستاج ما يمكنش راه بحال حارق. سينون كتقدر الا سالات لا دوري قبل ما تسالي لا دوري دو ستاج ب 15 يوم تكون يعني بشهر انت خصك تدفع لا ديريكت كيصيفطوا لها لونتربريز واحد لافونون بحال كونطرا افونون كون بغينا هاد الشخص يزيد معنا مثلا واحد المده. لا سيتوياسيون سي كو جي تروفي ان ستاج وانا ديجا اون فرانس مالوروزمون ما عنديش فيزا اتيديون عندي ديسبونس تمبورير دو كارت سيجور فيزا لون سيجور تمبورير اللي كتسالى في فيفري حيت انا اكسشينج ستودنت وما عرفتش واش حتى انا جو دو سويفر لا ميم ديمارش اللي هضرتي عليها في لا فيديو. وي جاي غير لود ايشانج دونك راه ماشي خاصك تتبع لا ميم ديمارش اللي قلت هنايا. واش كنتي كتبيرسوناليزي لي سي في بور شاك اوفر ولا داكشي ستاندار سورتو لي زانترفيو كيف دوزتيهم. لي زانترفيو عطيتكم لي تيبس ديالهم الا بغيتو ندير لكم فيديو كيفاش دوز انترفيو من ا تا زد خليو لي لي كومونتير ديالكم. واش كنتي كتبيرسوناليزي لي سي في با فريمون. est-ce qu'il y a une possibilité de faire son stage court durée un mois ولا 2 mois. كاينه كتسمى فيزا كور سيجور في المده ديالها 3 شهور مي ما كاينلاش ضرب. انا بالنسبه لي التماره ديال الوراق كامل باش تمشي شهرين تعاود ترجع. لي ديبلوم او اف بي بي تي في بريباراسيون ميكانيك اوتوموبيل واش كيقبلوه ما كيهمش الدبلوم اللي عندك. المهم انت واش بروفيل مزيان اللي غتبغي الشركه. حبذا لو تكون تابع لو اف بي بي تي باسكو هما اللي غادي يسنيو ليك. وي حاجه مهمه هاد الوقيته هي احسن وقيته تقدروا تلقاو فيها ستاج حيت هنا فين كيكونوا لي زوفر طالعين وهنا لي زونتربريز فين كيخدموا بزاف. دونك حاولوا تبوستيو لو ماكس في هاد الوقيته ديال ديسمبر. انا عندي دبلوم اون انفورماتيك بي تي اس مونسيون بيان. واش نقدر ندوز ستاج فرنسا واش خصني ندير بغيت ندوز ستاج شنو خصك دير هادشي اللي درنا واش تقدر يقبلوك بيان سور كو نو باسكو فرنسا ما تيشدوش ستاج لما كانش فيه كونفونسيون. واحد سولني جو بونس كو فير ان ستاج ان فرانس اي سورمون ان بلوس دون طون سي في مي اسكو سا اون فو لا بين باسكو هذاك ستاج اللي دوزتي ورجعتي المغرب راه غيبغيوك اكثر. واحد اللي مدوز ستاج فرنسا ماشي بحال دوز ستاج في المغرب. اوني بيان داكور حيت حنا مغاربه هكا الشركات ديالنا هكا. مشكل ماشي فينا في بنادم حنا ماشي بنادم مي مشكل في الشركات باسكو بيان سور كيعزز فورماسيون ماشي مغربيه على فورماسيون مغربيه فوالا تو سامبلومون. بالنسبه ستاج ليبر واش نفس الحاجه. ستاج ليبر نو ما كاينش ستاج ليبر باسكو كاين كلشي كونفونسيوني. بغيت نسولك على الخدمه ولي زوفر ديال الخدمه. ديجا انا عندي فيزا غتسالي لو 18 دو 2020 لي زوغ انت ديجا عندك الفيزا سير رجي ديبلاسا سور لو شون وبدا تقلب ولا قلب من بلاصتك. الا كنتي دابا انت في المغرب قلب وقول لهم بلي انت توي ديسپونيبل مي واخا تكون عندك فيزا ما تقدرش تدير الخدمه حيت الخدمه كتنيسيتي باش تلقى سي دي فرنسا خصك بزاف ديال الوقت.
كتدفع البول امبلوا، كتدفع لا ديريكت، كتدفع الفيزا في المغرب، كتدفع يعني كل حاجه تقريبا كتشد شهر، يعني مينيموم عندك واحد 3 شهور ديال الوراق. واش ضروري ندوز من كومبوس فرانس؟ سي وي امتى؟ بزاف ديال لي كيسيون وي جاوني على كومبوس فرانس، واش خصني نكون ندوز تي سي اف، واش خصني ندوز منها. نو نو نو، سا نا اوكان رابور افيك كومبوس فرانس، حيت انت غادي ستاج ماشي ايتود. بوغ ان ستاج ديال 6 8 سمان، واش صالح تبوستولي دي ستاج ولا الا كنتي غدوز ستاج فيه 8 ولا 6 ديال السيمانات ما كاينلاش. سير الايسيك حسن، ايسيك كتبروبوزي دي زاكتيفيتي ريمونيري كيكونوا تقريبا دي ستاج هما جينيرالمون، ولكن ماشي بالضروره غتلقاه في الدومين اللي باغي انت. سيتادير ومني كيكون ملي كتلقاه ما كيكونوش جينيرالمون ما غاديش تقدر تقبل انت اون طونك ماشي اوروبي، ما عندك سيتيزنشيب ديال اوروبا ولا ديال يو كي ولا كندا، حيت هادو هما اللي كيتقبلوا. يعني طونك انت عربي عندك باسبور خضر غادي تقدر تلقى فرص ديال ستاج في برا، في غير في الهند، مصر، برازيل، تونس. بريفيرونس دو بوستولي او ستارت اب او بريفيرونس بوستولي او ستارت اب ولا لي غران زونتربريز. شنو الفرق ما بين بوستوليتي لشركه كبيره ولا شركه صغيره؟ شركه كبيره راه بزاف باش غتقبلك، ماشي بحال شركه صغيره يكون صالير احسن وغيسخسوك في لونتروتيان. جينيرالمون كيتعاملوا مع ديريكت بزاف، يعني دغيا غادي يجاوبك دغيا، غادي يقدروا بارفوا لا ديريكت تجاوب قبل، ولكن ملي كتكون صغيره كيقبلوك دغيا الصالير شويه ناقص، الخدمه كتستافد اكثر ملي كتكون شركه صغيره. دونك هذا هو الفرق. واش كاين دي ستاج على حساب شيمي، وهذا ستاج الا كان واش خاصك تخلص الكرا وكذا. شيمي كاين اي دومين بحال اي بلاد، راه كاين ستاجات بارتو. واش خاصك تخلص الكرا؟ واش انت طامع تلقى ستاج ويعطي الكرا ويخلصوك؟ راه ما يمكنش. شنو انت راه ما عطاوك غير مينيموم، راك ما تكون لحد، راه سي بيان، راه سي ديجا بيان. واش ممكن نلقى ستاجات الا جيت نكمل دراسه في فرنسا في مجال القانون الاعمال والمقاوله؟ انت اصلا جايه غتقراي هنا، دونك ديجا غتلقاي ستاج دغيا. انت في فرنسا انت قرب باش تلقى ستاج دغيا، ودغيا غادي تلقاه وراقي ساهلين. حنا اللي بعاد اللي كنتكرفسوا. كاين اللي كيسولوا عاوتاني واش كتدفع من ستاج من فرنسا من المغرب ولا كتكون في فرنسا ولا من المغرب. باقي الوقت نلقى ستاج باسكو لحد دابا باقي ما جاتني حتى ريبونس بوزيتيف دي بيرسون اللي ما كيجاوبوش. وي سي نورمال، انا راه كنت 6 شهور تقريبا وانا كندفع. دونك تقريبا جات على كاع لي كيسيون بقاو تقريبا كيتعاودوا. بقى شنو بقى دابا هنايا؟ شنو دير ملي غتوصل فرنسا؟ ملي كتوصل خصك تدفع بزاف وراقي. كتبوا لي في لي كومونتير اشنو بغيتو تشوفوا ابري، واش فيديو على لونتروتيان، فيديو على عاوتاني ملي نوصل لفرنسا اشنو خصك دير. كتبوها. الا عجبكم لا فيديو ما تنساوش ديروا لايك، ما تنساوش ابوناو لاشين ديالي باسكو ما دايراش غير على القرايه فقط، دايره على الفيتنس، الماكله، على تو سكو فو فولي، كاين كلشي نعمسي. نتمنى لا فيديو تكون نفعتكم، الله يسهل عليكم كاملين من قلبي. تقريبا من الناس اللي هضروا معايا في انستغرام 15 واحد اللي لقاو ستاج وغيمشيو، صافي بليزير. وما تنساوش تتبعوني في انستغرام، غنخلي لكم مون انستغرام، غنخلي لكم الكونت ديالي لينكدين، وغنخلي لكم تحت كاع لي ليان اللي غادي تحتاجوهم على ود هاد البراقي، كونفونسيون، فيزا اي تو. و فوالا، الله يسهل عليكم. هابي فاميلي. السلام عليكم.